أهلا بكم، نورتونا. اليوم حلقتنا مختلفة. هحكيكم باختصار كيف ترتبت هذه الحلقة. قبل أسبوعين وصلني إيميل من مركز للنطق والسمع في جدة، في دعوة إنه إحنا نتعاون مع بعض وأتكلم في مجال توعية عن هذه اضطرابات التواصل بشكل عام. وتفاجأت من اسم المرسل. كان المرسل السيدة سلطان علي رضا. هعرف بها بشكل سريع. السيدة سلطان علي رضا زوجة وأم ل3 أبناء وابنة، وهي مؤسسة مركز جش لاضطرابات السمع والنطق في جدة. الاسم رن معايا لأنه قبل 12 سنة أنا كنت في جامعة دار الحكمة بدرس تربية خاصة، ورحنا رحلة مع الجامعة لمركز جدة لاضطرابات النطق والسمع، وشفت السيدة سلطانة من بعيد. حسيت بإلهام مرة كبير لدورها، للمركز اللي سوته، للأشياء اللي بيقدموها هناك، ولجودة الخدمة اللي بيتلقوها الناس هناك. ما تخيلت إنه في يوم من الأيام حكون جالسة معاها ونعمل حوار مع بعض. قررنا نعمل هذه الجلسة نحكيكم أكثر عن كيف بدأت قصة هذه الست، ومن فين جاها الإلهام، وإيش الشيء اللي يخص كل واحد فيكم. أرحب معاي دحين بحسميها خالة سلطانة علي رضا. نورتيني. أهلا فيكي. شكرا على الدعوة الحلوة هذه والفرصة اللي بتعطيني هي حتى أتكلم على شيء مرة قريب على قلبي، وبالنسبة لي أنا وبالنسبة لمجتمعنا مرة مهم. لأي إنسان عنده أب، أم، أخو، أخت، طفل، حفيد يعاني من مشاكل اضطرابات التواصل. نورتيني حقيقي. يعني أنا لي فترة أبغى أبدأ أسوي سلسلة مقابلات مع ناس يلهموني أنا شخصيا، وكان يعني أبغى أقول أحلى بداية إني أبدأ معاك. قبل ما نتكلم أكثر عن الموضوع كنت أبغى أسأل بشكل عام، كيف بدأ اهتمامك بهذا الموضوع؟ كيف دخلتي في ذا المجال؟ إيش البذرة كانت؟ الصراحة يعني أحب أقدر أقول، يعني أتمنى أني أقول إنه والله كان عندي خطة، وإنه هذا شيء فكرت فيه، وإنه هذا يعني الموضوع كان يهمني. لكن كل شيء صار في حياتي بالنسبة للمركز، تأسيس المركز، أو في حياتي أنا الشخصية، سبحان الله اكتشفت إنه كل شيء مسير من عند ربنا وليس مخير مني أنا. فالبداية بداية قديمة، لأنه لما كان عمري أنا 11 سنة كان عندي ولد أخو، بيبي صغير اتولد مبكرا، يعني 7 أشهر، كان premature baby. واكتشفوا أهلي، يعني أخويا وزوجته وجده أبويا، إنه هذا الطفل ما كان يسمع. فالكلام هذا في الستينات. فأخذوا الطفل وسافروا فيه وركبوا له سماعات، وأياميها كانت سماعات مرة كبيرة تتعلق كده في الصدر، ودخل المدرسة في الحضانة، وبعدين دخل مدارس الثغر جنبنا. وإحنا طبعا كلنا كنا عايشين أسرة كبيرة. في أيام زمان كانوا الناس يعيشوا كلهم مع بعض، الجدة والجد والعمة والأخوان والأب والأم. فكان زي ما تقولي عبارة عن قرية صغيرة في حوش كبير. فأنا من أصغر أخواني، وأخواني أكبر مني بكثير. فيعني كنت أحب في الإجازات أنتبه، أسوي بيبي سيتنج، أنتبه لأولاد أخواني الصغار. وهذا الطفل بالذات سبحان الله كان يمكن عمري 11 سنة، أكبر منه ب11 سنة. فكنت أهتم إني أساعد زوجة أخويا في الواجبات، وأسوي له تحفيز لغة، وأردد معاه، وعلمتني هي كيف أكلمه وكيف. كان عمري 11 سنة. عجيب.
سبحان الله سبحان الله. المهم ما شاء الله تبارك الله حبيبي ربنا وفقه وكبر وكان طفل مرة جميل الشكل وجميل الأخلاق وطفولته كانت مرة طبيعية بالذات يعني في الأسرة هذه وأولاد عمه والمحبة والحنان والرعاية اللي شافها. صار عنده نمو طبيعي الولد ما شاء الله تبارك الله. وبالمدرسة عاد ما شاء الله بالدف وبالرعاية من المدرسين في المدرسة اتخرج الولد ما شاء الله تبارك الله. فطبعا مرت السنين واتزوجت أنا وربنا أكرمني بأول طفل وكان ما عنده أي مشكلة. وبعدين سبحان الله حملت في تاني طفل، لكن ربنا أراد إنه هذا تاني طفل يتولد بدري وما كتب له ربنا عمر، توفى بعد 3 أيام. فهذه كانت يمكن أول صدمة كبيرة بالنسبة لي أنا. لأنه كنت صغيرة كمان، اتجوزت أيام زمان ناس تتجوز بدري كتير، ف 19 سنة كنت متزوجة، 21 كنت فهذا صار لي أنا يمكن عمري 23 سنة. فصدمة كانت. ولكن بعد كده كنت أصلي وأقرأ قرآن وأدعي ربي، يعني كان في حوار بيني وبين ربنا سبحانه وتعالى إنه أنا مقتنعة إنك أنت أخذت مني هذا الطفل وهذا خير لي، وأنا مقتنعة كمان إنك إن شاء الله رح تكرمني بطفل بديل لهذا اللي أخذته. وكان عندي إحساس مرة قوي إنه الطفل اللي ربنا رح يكرمني به كان حيكون مميز. ما تسأليني ليش كان عندي هذا الإحساس، بس كنت مقتنعة بهذا الشيء. فالحمد لله مضت فترة الحمل وتولد الطفل وكان كل شيء طبيعي، ومرة كان لذيذ، هو كمان زي أخوه اللي أكبر منه ونموه كان طبيعي. بس لما صار عمره تقريبا 2.5 سنين تقريبا 3 سنين اكتشفت إنه لغته ما كانت يعني ما تطورت زي ما كان أخوه في سنه. فكنت أسأل الطبيب الأطفال، أقول كلامه مو واضح، كلامه يتكلم بس مو واضح وما يركب جمل، وكان تقريبا 3 سنين عمره، فمتأخر يعني لغويا. فالطبيب كان يقول لي لا ما تقارني هذا الطفل مع هذا الطفل، لا أصبري عليه، أستني، كل طفل ينمو حسب يعني مزاجه هو. إلين ما سبحان الله صدفت إني سافرت على بريطانيا، كان زوجي عنده عمل وكنت حامل، واضطرينا إنه ثالث طفل يتولد في بريطانيا. فهناك عندهم سيستم إنك تشوفي طفل دكتور أطفال عشان يحضر الولادة وكده. فقلت مرة واحدة أسأله، أقول له كمان إنه على ولدي هذاك حمزة إنه متأخر لغويا. فأول شيء قال لي، يعني ما أخذ وأعطى معايا، قال لي أول شيء نعمله يعني نتأكد إنه ما في ضعف في السمع. فأنا طبعا كنت جاهلة، أعرف إنه ولد أخويا كان يعني ضعف السمع حقه شديد جدا، فأنا كنت أفتكر إنه يا الواحد يسمع يا ما يسمع، ما أعرف إنه في درجات بين الاثنين. فأخذنا موعد ووديناه عند أخصائي سمعيات أوديولوجيست وسوت له الفحص، وهو جالس في عبي عرفت على طول إنه عنده ضعف، وعرفت إنه شديد لأنه هي حطت له سماعات وبتقول له حط اللعبة في العلبة كل ما تسمع صوت. فالصوت كان في الأول بسيط وبعدين أعلى وأعلى وأعلى، صرت أنا بدون سماعات سامع الصوت وهو ما هو سامع، لكن ما حب يقول لي شيء. كيف كان إحساسك؟ ما أقول لك، أتفاجأت وكنت يعني خلاص على وشك ولادة، وظاهر ما رضي يقول لي عشان ما يصدمني. بعد الولادة ناداني عنده في العيادة وخبرني إنه حمزة عنده ضعف سمع شديد لازم يلبس سماعات، ولكن قال لي إنه ممكن يعني بجلسات تخاطب مكثفة تتطور اللغة عنده، لأنه ما شاء الله ذكي
وإنه ممكن يدخل مدرسة عادية بس يكون عنده يعني طريقة إن نقدر يعني نديله سبورت ونساعده، وإنه المدرسة تكون متفاهمة معانا ولازم يقعد في الصف في الصف يعني قدام، وإنه يكون عنده بدي سيستم واحد يساعده من يعني أصحابه. فالمهم عمل لي خطة. فسبحان الله في الأول انصدمت، بس على طول عرفت وربطت إنه ربنا سبحانه وتعالى هيأني لهذا الشيء في التجربة القديمة. لأنه لما خبرت زوجي هو أنهار مسكين، لأنه هو أول مرة يعرف يعني يحس بهذا الشيء وأنهار. لكن أنا قدرت أطمنه، أقول له شوف ولد أخويا ما شاء الله صار رجال ودخل جامعة وكان يعني كده شاب وبادئ في شغله حتى هنا. وأنا كنت أقول يا ربي لو كان ابني طلع زي ولد أخويا ما شاء الله يصير يعني بالعكس يعني أحسن من غيره اللي بيسمعه، شخصيته وطموحه في الحياة وأخلاقه، ويعني ما شاء الله شاب رائع. حلو. فكان يعني عندك زي مثال فكان عندي ربنا أكرمني شايفة. وبعدين عرفت على طول إنه إيه وتخاطب والجلسات وكنا نسويها في البيت والتعاون الأسرة في البيت، لأنه كلنا أبويا يسوي شوية وجدته تسوي شوية وأمه وأنا وعماته كلنا كنا نسوي speech therapy في البيت لهذا الطفل، وتطور لغته صار يتكلم ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله بعد كده ربنا أراد إنه محمد كمان اتولد يسمع برضو، سوينا له الفحص مبكر وما كان في مشكلة. بس لما صار عمره تقريبا 2 بدأت ألاحظ إنه لما أناديه من وراء ظهره وما يلتفت لي، وعرفت إنه الموضوع كيف. فهذه المرة كان عندك شوية يعني كان عندك وعي أكبر. أيوة. فأنت بس أبدر. أيوة. بس القهرة انقهرت شوية زيادة لأنه صاروا 2. بعد كده سبحان الله يعني ركبنا السماعات وكنا في جدة وما كان في أحد يسوي لهم التخاطب. فكنت في الصيف أروح على بريطانيا وأسوي الجلسات هناك وأتعلم منهم. ماذر يسوي لي طبعا تدريب الأم عندهم مرة قوي، وأرجع البيت هنا في السعودية وأكمل. وبعدين جبت لهم أستاذ برضو في البيت يساعد عشان الواجبات. والمدارس الحمد لله بس كانوا يعني بيروحوا مدرسة عادية. كانوا بيروحوا مدرسة عادية. وطبعا عاد لين ما تخرجوا من الجامعة سبحان الله من كل مرحلة المرحلة أنا أكتئب أقول خلص هذه المرحلة ما راح ينجح في المرحلة اللي بعدها، حيكون كتير عليه. بعدين منهج عندنا صعب هنا في السعودية، في كتير أشياء لازم يسووها وحفظوا وفهموا. واللغة العربية اللي نحن نتكلمها ما هي نفس الفصحى طبعا اللي هم يحفظوا ويقروا ويكتبوا، لازم يعبروا عن نفسهم في المدرسة. فصار شبه لغتين في لغة واحدة. يعني هذا طبعا كان مرة صعب، تحدي أكبر بالنسبة لهم. ولكن الحمد لله بعد كده جات رشا حبيبتي، هي كمان هي ربنا الحمد لله أكرمها إنه الضعف صار مرة تدرج خفيف على مدى السنين، فلغتها تطورت عادي وما شاء الله تبارك الله. يعني هي طبعا هم يحسوا في هذا الموضوع، لكن غيرهم سبحان الله ما يحس فيهم، ممكن ما ينتبه ممكن إلا لو يشوف السماعات، والسماعات باينة. إحنا ما حبينا طبعا إنه الأطفال يعني الطريقة اللي، وهذا زمان الكلام قبل 30 سنة يعني دحين الناس اتطورت وما صار الناس تخبي. بس أول كان إذا أحد عنده إعاقة عيب والأهالي تدسها ويبغوا يستروا الموضوع وكده. بس ما شاء الله تبارك الله دحين الشباب صار عندهم توعية وكان صار عادي هذا. يعني سبحان الله بني آدم ربنا اللي خالق، فما في عيب في خلق الله. هذه تحديات في الحياة، وما في إنسان يمر في الحياة ما عنده تحديات. طب حأرجع لورا وأسألك سؤال. يعني أعرف إنه إحنا كلنا أكيد مؤمنين، وفي النهاية حنوصل لمكان إنه إحنا إن شاء الله نكون راضين. بس حأرجع لورا وأسأل، لما الواحد يعدي بظروف صعبة زي كده أكثر من مرة، أحيانا تزورنا مشاعر شيم، خزي، عار، كيف أنا ما انتبهت
إنه ولدي عنده هذه المشكلة إلى ما صار عمره 3 سنين، حتى لو ما كنت أعرف. أحيانا تزورنا مشاعر الخزي هذه، أحيانا تزورنا شعور بالذنب، فليش خلفت تاني، ليش كده بيصير معايا، مشاعر غضب، كلها هذه من مراحل الحزن stages of grief. فهل زارتك هذه المشاعر وكيف؟ الحقيقة الشيم ما حسيت في هذا الشعور، هذه ما حسيت فيها، لأنه مو إنه ما جربت. يعني كل فترة كنت أسأل الدكتورة طبيبة إنه طب هذا تأخر شوية ما تأخر شوية، يعني بعدين كنت مهتمة فيهم، وأنا أحب الأطفال لأنه تربيت زي ما قلت لك في أسرة أولاد أخواني كلهم صغار حواليا، يعني أعشق الأطفال، فكنت أمضي وقت معاهم. ويعني جربت. فلما يجي دكتور طبيب متخرج من أمريكا يقول لك إنه لا ما في مشكلة وما تخافي، بعدين أقول لك الحقيقة إلى يومنا هذا إحنا بنسمع في المركز نفس القصة. أصبري واستني. الدكاترة أطباء الأطفال بعضهم يقولوا لهم لا بدري، لا تهتم، عادي إلين السن الفلاني. غلط. بس حسيت بجلد، شعور بالذنب لا شك، لأنه بنتي لما يعني أتذكر لما كنت طبعا 3 صبيان، وبفضل الله يعني كانوا يعني سعادة في البيت، حتى لو عندهم مشكلة السمع هذه كانوا ما شاء الله تبارك الله متفوقين في المدرسة وعندهم حياة اجتماعية، ونحن أسرة كبيرة، فأولاد عم قدهم أولاد خلان قدهم، دائما بيتي كان مفتوح للأطفال، فما حسيت إنهم يعني بأي طريقة هم عندهم أي نقص زي غيرهم. فالحق أقول لك يعني يمكن كان أناني مني، حسيت بأنانية إنه أنا أبغى طفل تاني ويمكن جيني بنت. فبعدين لما اتولدت سبحان الله وكانت تسمع، طبعا أخذت نسم كبير وحمدت ربي إنه، بعدين فكرت أنا إيش سويت. والحقيقة لما اكتشفنا ضعف السمع عندها كان عمرها 3 سنين، لأنه مرة خفيف بدأ معاها، وزي الفلة كانت تكلم ما شاء الله 3 لغات وتغني. هذه كانت أكبر صدمة بالنسبة لي. وصدمة ليش؟ لأنه حسيت بذنب، وإلى يومنا هذا أحس بهذا الذنب. بس في هذيك اللحظة كان هذا أفضل قرار أخذته، وربنا كتب هذا الشيء. ويمكن هذا بذاته هذا امتحان برضو. صح، هذا امتحان جزء من رحلتك. أيوة. أكيد. أيوة. لا الصراحة بعد ما خلصنا وكلهم اتولدوا، أول سنة أولاد عمنا قالوا لنا تعالوا أمريكا شوفوا يعني دكاترة متخصصين. فرحنا هناك وطلع عند الجين نفسه اسمه أوتوسومال ريسيسيف جين. فهذا 25% النسبة اللي ممكن يطلع الطفل عنده مشكلة. فبالجينات حقتك أنت مع زوجك حتطلع 25% نسبة إنه تطلع مشاكل سمعية. أيوة. يعني هذا الجين نفسه. عجيب. لكن ربنا أراد إنه كل مرة كل حمل هي 25% بس ضرب. يعني الخمسة. أيوة. مفروض يكون 1 ما يسمع و4 يسمعوا، لكن ربنا أراد إنه كل مرة غير أول مرة الجين هذا يطلع فيه. يعني أبغى أقول إنه صار هذا لحكمة عشان اللي بعدين أتجلى في حياتك. وحنتكلم أكثر. أكيد. أعرف إنه أنت دحين يعني مرة تحبيهم وفخورة بيهم أولادك وسعيدة بيهم، بس هل إحساس الذنب إلى دحين يزورك؟ أيوة طبعا إلى دحين. طيب مو كل شيء فيه حل، ومو كل cloud has a silver lining زي ما يقولوا. فإنه مو كل شيء عنده جانب مثالي أو سبب. لا. طب بس أنا معاكي مؤمنة إنه الأشياء تصير بحكمة، بس حقول كلام شوية يمكن شاطح عشان ما تكون هذه الجلسة فيها شيء اللي اسمه spiritual bypassing أو التجاوز الروحاني، إنه إحنا عشان مؤمنين نستعمل
المفاهيم الإيمانية بغض النظر عن أي دين، يعني كمسلمين أو كمسيحيين أو كيهود أو أي دين، عشان إحنا ما ناخذ بالأسباب. عشان كده حاخذ خطوة لورا وحقول صح هذا كان قدر، وصح هذا كان مكتوب، لكن المشاعر موجودة وحقيقية، وطرق التعامل معاها مو دائما سهلة، وفي مسؤولية. فلو أحد اليوم جاء طلب منك نصيحة وقال لك إنه أنا عندي، يمكن من الناس اللي يجوا لك في المركز، إحنا عندنا احتمال 25% إنه يجوا أولادنا عندهم مشكلة نطق أو مشكلة سمع، إيش حتقولي لهم؟ إيش قلت لهم؟ إيش قلتي لهم؟ مو حصل. حلو. حصل. يعني أنا لما أكون في المركز وأشوف أسر ما شاء الله عندهم 5 و6، يكون عندهم يمكن 10 أطفال وإمكانياتهم مرة محدودة، وبرضو بيخلفوا، أقول ويقولوا قضاء. أيوة، لكن ربنا سبحانه وتعالى زمان كانوا يقولوا أجدادنا ما بالعين ما شفناه لكن بالعقل عرفناه. إيش المسؤولية اللي أنت لازم تقوم بها نحو هذا الطفل؟ فهل أنت عندك القدرة أنت نفسك شخصيا وزوجتك إنكم تقوموا باللازم نحو هذا الطفل واللي بعده واللي بعده واللي بعده؟ وترى أقول لك شيء تاني، الواحد ما ينسى الطفل كمان اللي ما عنده المشكلة، هذا كمان يتأثر لأنه بيهمل. طبعا بيهمل، وإذا حتى ما أهملتيه ماديا materialistically، يعني صرفتي عليه، مو بس صرفتي عليه، أكلتيه شربتيه شفتي واجباته، مخك طول النهار مشغول في اللي عندهم المشكلة. فهذا إلا ما الطفل هذا يشعر بإهمال نوعا ما، وهذا أكيد صار لي أنا by the way. وإذا أنا حاسة بجلد، شعور بالذنب، يمكن أنا شعور بالذنب اللي أحس فيها أكثر نحو ولدي الكبير اللي ما عنده مشكلة. عجيب. ليش؟ لأنه دحين ريتروسبكت لما أطل على ورا وأشوف أحفادي، وهم بالنسبة لي دحين الأحفاد صاروا شبه ريسيرش بروجكت حقي. أشوف تعامل أهاليهم معاهم، أشوفهم هم، أشوف نموهم اللغوي، أشوف نموهم الاجتماعي والعاطفي emotional. فطول النهار حياتي صارت شبه يعني رحلة بحث. دحين صرت أشوف وأحس إنه أنا ربما قصرت مع ولدي الكبير، وهو تأثر طبعا. مو بس تأثر إنه يمكن أنا قصرت معاه، بس هو كمان حياته ما كانت 100% طبيعية، يعني إلا ما يشوف أولاد عمه، أولاد خيلانه، يقدر يكلم أخوانهم بالتليفون، يقدر ينادوهم، إلا ما أثر هو عليه كمان إنه تجربته هو مختلفة وما حد حاسس عليه. أنا أمه لكن ما كنت حاسة عليه وكله. بعدين يمكن حتى أنا بالنسبة لهم هم قصرت معاهم عاطفيا، طبعا حبيتهم وموت فيهم، بس كل مخي كان في الدراسة. أيوة، كل مخي كان مساكين يمكن ما عرفوا حياة طبيعية، بعد ما يرجعوا من المدرسة الأستاذ، وبعد الأستاذ جلسة التخاطب، بعد التخاطب نكمل إيش اسمه جناني وتفكيري، وكله في بالي إنه هدول الأطفال كيف يتعلموا وكيف ينجحوا. فدحين اليوم لما أشوف أحفادي أقول لأولادي هونوا على الواجبات، يعني خلوهم يلعبوا، يقولوا لك فين أيامنا. because بأشوف إنه أنا كيف كنت كأم، اهتمامهم برضو، بس هم طبعا برضو هذا الجيل أنا أشوفه ما شاء الله تبارك الله البارنتينج سكيلز حقتهم أحسن مننا، أوعى بالتربية. فما شاء الله عليهم كلهم، الأولاد والبنات، يعني الأبهات والأمهات، أولا كله ما شاء الله بيشتغل مع طفله ووعيهم أحسن من وعينا. كمان الجيل مختلف، المعلومات أوسع، الأشياء اللي كانت متاحة لنا إحنا كجيلنا أكبر من جيلكم. فبس رجوعا للنقطة الأولى، إنه هل عملتي ثيرابي، علاج نفسي؟ أنتي رحتي أحد يساعدك تتكلمي معاه في أوقات؟ لا، لأنه ما كنت أعرف موجود هذا الشيء، فكنت أقرأ. لما يعني أسافر أمريكا ألاقي هناك بالذات كان أكثر من بريطانيا في كتب سيلف هيلب،
فكنت أشتري تربية الذات أشتري والله وساعدني. يعني parenting skills، حتى تعاملي مع زوجي برضو تعلمت يعني أشياء كثير. كيف it's all about communication آخرة النهار. التواصل أهم شيء، هو المظلة حق كل حاجة، حق كل شيء، حق كل شيء. الإنسان كائن اجتماعي، هذا كل شيء، هذا تواصلك مع نفسك ومع الآخر. بالضبط. تعرفي كمان برضو في مجتمعنا بالذات أيام زمان، لما الواحد يبغى يفضفض على طول الشخص الثاني يقول لي يا شيخ أحمد ربك. يعني أحمدي ربك، شوفيهم ما شاء الله. طب أنا عارفة التجاوز الروحاني spiritual bypassing. أحمدي ربك الحمد لله، لكن أنا متألمة. بس أنا متألمة ومتألمة طبعا، متألمة إلى يومنا هذا، متألمة حتى لما أشوفهم كده. إذا مثلا أحد نادى واحد فيهم I was really gonna go there. حتى دحين يعني مثلا إذا أحد وهم ما شاء الله ناجحين في حياتهم وكده، إذا واحد يوم أحد صدفت قدامي أحد نادى واحد فيهم وما سمع ما التفت، أحس كأنه أحد مسك قلبي وعصر. كان مكتوب وكان قضاء وقدر، لكن ما يمنع الإنسان طبعا يعني لازم يأخذ مسؤولية لكل خطوة يأخذها في حياته. لازم يفكر في الموضوع. ربنا الإسلام هذا جاء وفي القرآن مكتوب للذين يتفكرون في الموضوع. لازم نفكر في كل شيء. هذا الفرق بيننا وبين البهايم. الحيوانات ما يفكروا، خلاص ماشيين في طريق. نحن بني آدم صح لو يصير الشيء ديك الساعة نقول قضاء وقدر، لكن برضو لازم نفكر لو أخذت هذه الخطوة هل ممكن يصير هذا الشيء، وهل أنا مستعد نفسيا وماديا وبالريسورسز إني لو صار هذا الشيء أقدر أقوم بواجبي، وعندي كل الموارد اللي أحتاجها. وبعدين نحو الطفل كمان، يعني لازم الواحد يفكر طيب يمكن أنا أقدر أسوي هذه الأشياء كلها، بس يمكن هذا الطفل ممكن واحد يوم يفكر طب ليش أنا لما أنتوا عارفين. فلازم يفكر في الموضوع، مو بس الواحد يخلف يقول ربنا حيأكلهم ويرعيهم. يعني طبعا ربنا موجود، لكن أعطانا مخ نفكر فيه ونوزن الأشياء. 100%. في مقولة يقولها نور عزوني زوجي، يقول العتب على الواعي. يعني كل اللي فات قبل ما أوعى طبعا ما علي عتب، يعني حقول حقيقي قدر وصار لي حكمة، لكن بعد ما أوعى بعد ما أعرف هذا من ديك اللحظة تبدأ مسؤوليتي. مظبوط. أبدأ أتعاتب يعني حتى يعني سواء عتبي على نفسي ولا عتب الحياة علي. فالعتب على الواعي. التشافي، السنة الماضية تعلمت عن term أو مصطلح counter transference. معنى هذا المصطلح إنه إيش الشيء اللي في حياتي عديت بيه خلاني اليوم أنا ذا الشخص، أو خلا هذا الشيء هو شغف حياتي. مثلا تجربة صغيرة عديت بيها، في ناس عدوا مثلا بتجربة اغتصاب بعدين صاروا مثلا مناصرين لحقوق الإنسان، أحد عدى أشياء مختلفة. التجربة اللي عشتيها مع أبنائك خلت عندك هذا الشغف. كيف تحول من تجربتك كأم مع أولادك لخدمة تقدميها خارج نطاق الأسرة؟ برضو يعني الحقيقة أنا ما كنت بفكر في هذا الشيء، كنت مشغولة بأطفالي في البيت ودراستهم وجلسات التخاطب حقتهم، وما كنت أفكر. فكانت الدكتورة الطبيبة الأطفال اللي كنا نراجع عندها، كانت هي وقت ما تناديني في التليفون تقول لي سلطانة عندي أسرة اكتشفوا إنه طفلهم عنده مشكلة في السمع، فعندك مانع تتكلمي مع الأم أيوة
تتكلمي مع الأم وتسوي لها يعني نوع من السبورت جروب، ترشديها كونسلينج زي مجموعات الدعم. أيوة شيء زي كده. فكنت أنا طبعا أحب الناس وأحب الأطفال، وكنت أقول لها ما عندي أي مشكلة. فكنت أكلم بعد كل فترة أسرة أتكلم مع الأم، أقول لها كيف لازم تتصرف، إيش لازم تسوي. لازم تسوي فحص السمع وبعد السماعات والجلسات، وتدور على ناس يعملوا جلسات. هنا ولا هنا؟ هنا هل كان متاح؟ ما كان في. أقول لها دوري. أوكي. فبيني أنا وبينهم على الطريقة. دربته على الطريقة وأنا أسوي معاهم والحمد لله. فبعدين لما كلهم كانوا في المدرسة والبنتي صغيرة دخلت الروضة، حسيت بفراغ في البيت وما في أطفال واستوحشت الموضوع. فاتطوعت عند الأخت مها جفالي في مركز العون. كان دوبه بادئ وعندها 7 أطفال عندهم منوعين الإعاقات عندهم. ما في اضطرابات تخاطؤ يعني سمع، لكن في أوتيزم توحد، وفي نمو، في CP cerebral palsy، فبعضها إعاقات عقلية بعضها إعاقات حركية. أيوة. فرحت عندها وكنت أداوم عندها، أتطوع عندها يعني. وكان عندها أخصائية تخاطب أمريكية، فكنت طلبت إني أنا أدخل الجلسات معاها لما تسوي الجلسات للأطفال، عشان أنا أساعدها هي تقول إيش تبغانا نسوي وأنا أسويها مع الطفل بالعربي. فقعدت 2 عندها، 2.5 سنين، ومرة انبسطت. بعد السنتين هذه الست هي قالت لي أنت بتضيعي وقتك هنا، فلازم يعني فكري مع زوجك إنكم تفتحوا مركز للتخاطب speech pathology. فسبحان الله يومتها ركبت السيارة وجيت البيت، استنيت زوجي لما رجع من الشغل، وأتذكر دخلت عنده وقلت له وليد، تتذكر لما قلنا قبل كم سنة إنه إلا ما يمكن ربنا رائد شيء إنه كتب على الأولاد هذه المشكلة؟ قال لي إيوه، إيش عندك؟ قلت له عندي إنه ليه ما نسوي مركز نقدم فيه جلسات تخاطب وعلاج speech pathology يعني للأطفال. فقام قال لي أنا ما عندي مانع. قال لي بس واحد شيء، إذا كان سوينا هذا الشيء قلت له نسوي، طبعا اتفقنا إنه نسوي لوجه الله. فقال لي شوفي، إذا كان أنت تبي تسوي خير إحنا ممكن نسوي خير، دعم جمعيات، نساعد الفقراء، نسوي أشياء كده. بس إذا أنت تبي تسوي مركز بروفيشنال تخاطب تقدمي جلسات، لازم تكون الجودة كافية لأولادك. مو أنت تسافري أولادك في الخارج وتدي لهم جلسات تخاطب برا وبعدين تفتحي هذا المركز ونضحك على نفسنا تمشية حال نصكم. فطبعا هو كان مدرسي في كل شيء ولا زال مدرسي في كل شيء. فقلت له ايوه، طب بس المشكلة انه نبدأ كيف؟ قال لا، انت اولا لازم تقعدي على المشروع تديري المشروع. قلت له بس انا ربة منزل. قال لي ما عندك اشكال، انا وراكي وحعلمك وحسنك، بس لازم نجيب اخصائيين في المجال يكونوا ناس فهمانين ويأسسوا لنا المركز. يتأسس زي ككلينيك في الخارج، وفي خطوات تنعمل، لازم كله يكون يعني على أحسن وأعلى جودة. فبدأنا في عام 91 برعاية ربنا سبحانه وتعالى، اقتراح صغير، وهذا من 28 سنة اليوم. فطبعا نقوم بالأبحاث، عملنا، لأنه كنا نبغى الجودة هذه كيف نجيبها وكيف نعرف أن جودة المركز حتكون على مستوى. فدكتور جوني ويلسون ودكتور فريدا ويلسون اقترحوا أنه نحن نمشي على أسس وعلى معايير الجمعية الأمريكية للتخاطب اللي هي The American Speech and Hearing Association ASHA. وكل شيء بنيناه من أسفل إلى فوق، مبني على هذه الأسس اللي يعني إذا رحتي أي مركز في أمريكا حتلاقي إنه طريقة العلاج وطريقة الادمنستريشن وطريقة كل شيء
معمولة بنفس الطريقة. فطبعا في الأول أتذكر هذا أخويا اللي هو كان يعني أستشيره كان يقول لي لا تبدأي شيء زي غيرك وتقولي جودة وبعد كده تشوفي إنه ما حيوفي معاكي، إنه مصاريفه كتير وإنه ما رح تقدري تكملي على هذا المستوى، وتبتدي تتراجعي وتقصقصي من الأشياء اللي يعني تحافظ لك على الجودة. أحسن لك لو ما قدرتي تستمري على الجودة اللي أنت بدأتي فيها تقفلي المركز. فهذا شيء أخوك من ناحية وزوجك من ناحية. أخويا من ناحية وزوجي من ناحية. وسبحان الله يعني سبحان الله، عشان كده أنا دائما أقول المركز هذا ما هو تابع لي ولا لزوجي، هذا مركز ربنا ونحن بنشتغل فيه. كل ما كان ينقفل باب في ديك الساعة تنفتح شباك. ويعني صعب لأنه ما هو مركز ربحي وما هو مركز commercial يعني تجاري. يعني صعب. فسوينا عملنا كيف نقدر نحن نعالج الناس اللي ما يقدروا يدفعوا الرسوم كلها. فأسسنا صندوق لرعاية الأسر اللي يعني عندها إمكانيات محدودة. هل هذا مجال دراستك أو هل هذا شيء تعلمتي عنه؟ أبداً. أنا تزوجت عمري 19 سنة، كان عندي بس شهادة ثانوية، ودرست في الخارج لأنه الوالد كان في وزارة الخارجية. فجيت السعودية كان عمري 18 سنة وبعدها بسنة تجوزت. بس بعدين لما أسسنا جيش مركز جدة للنطق والسمع، ما شاء الله تبارك الله كل اللي بيشتغلوا فيه دكاترة يعني PhDs وماجستير فكنت حاسة مرة بتركيب نقص، لأنه ما كان عندي أنا التعليم والشهادات اللي كنت أحس إنه تسمح لي إنه أنا أكون في المنصب اللي أنا كنت فيه في المركز. فجانبين، جانب اللقب والمكانة وجانب العلم المعلومات اللي أيوة المعلومات كنت بتعلم كل يوم on the job training تعرفي في المجال نفسه. وطبعا ما أقدر أدخل المجال هذا لأنه المجال الدراسة حقته يعني طويلة، واستحالة الواحد يشتغل وأكون ربة منزل و4 أطفال وأدخل، وبعدين فين أدخل؟ ما في مجال هذا هنا، مو زي دحين ما شاء الله تبارك الله في دار الحكمة موجود المجال، وفي الرياض موجود في جامعة نورة وسعود. يعني ما كان متاح. بس برضو قررت إني أدخل الجامعة وأخذ شهادة بكالوريوس، نبدأ بهذا وبعدين نشوف إيش يصير. أوكي. كم كان عمرك وقتها؟ 41. فأنا وابني الكبير دخلنا الجامعة مع بعض في بوسطن. كان في برنامج في University of Lesley في ماساتشوستس بوسطن، فعندهم برنامج Adult Intensive Program. حلو. فاللي كانوا بيدرسوا معاكي زي في نفس عمري وبرضو عندهم وظيفة. فكنا كل سمستر نروح ونقعد شهر هناك ونحضر المحاضرات مكثفة من الساعة 8 للساعة 11 في الليل لمدة 3 أسابيع ونص، ونحضر المواضيع اللي نبغى يعني في السمستر، نشتري الكتب ونجتمع مع المدرسين وبدأت كده. وبعدين في مواد أخذت فيه اختبارات اللي هي مواد اللغة. طيب بما أنه تكلمنا في البداية أنه مظلة التخاطب كبيرة، وقلتي أنك لما جيتي تأسسي المركز انتبهتي أو استوعبتي أنه تغطي أشياء جوانب مرة كتير غير ضعف السمع والمشاكل اللي دخل بالسمع. فهل تقدري كده بالسريع، مو لازم الكل اللي يجي معاكي اللي يحضرك يعني، إيش كمان تاني يتغطى تحت مظلة اضطرابات التواصل؟ أيوة، يعني أول ما الإنسان مثلا يلاحظ إنه طفله صار عنده تأخر لغوي، في التأخر اللغوي، فيعني
كلامه قليل وكلامه يعني ما بيقدر يعبر عن نفسه، وما في كمان طريقة اللعب ولا عدم اللعب. يعني ممكن الواحد يلاحظ على طفله إنه ما بيمسك، ما بيلعب، ما بيقعد، ما بيركب أشياء فوق بعضها، ما بيمسك سيارة ويعمل حركات السيارات فيها، ما يعرف يمسك الكورة يرميها ولا يدفها برجله. في مهارات اللعب هذه جدا مشيرة ممكن يكون في مشاكل أخرى ومشاكل تخاطب actually. عجيب، ما كنت أعرف. هو ال precursor to language is play. أوكي. فاللعب أولا، اللعب أولا، ثاني التأخر إنه ما أتكلم، التواصل مع العين الجوينت attention هذه اللي يسموها جدا مهمة. eye contact, joint attention. فإنه الواحد يقدر يطل في عين، أيوة. الطفل يطل في عين مثلا والدته وهو بيتكلم معها، هذا واحد. وبعدين إنه مثلا لما توري له شيء أنت هو تطلوا في هذا الشيء مع بعض. أشياء يعني صغيرة ما نفكر فيها. أشياء صغيرة ما نفكر فيها. مثلا إذا وريت له هذه النظارة أقول له أوه شوف النظارة، فين النظارة حقت ماما، هو بيطل في شيء تاني. فهذه علامة، هذه كمان علامة إيش؟ بالذات لو تكرر. أيوة تكرر بالضبط. هذه من الأشياء هم مرة صغار. بعدين عندك النطق نفسه لما يبتدوا يتكلموا، لدغات اللي ممكن الإنسان ياما نشوف كبار عندهم لدغة يأثر فيهم، هذه في نفسيتهم، في ممكن يكون صعب على الإنسان الثاني اللي بيسمع له إنه يكون بيطل به نظرة ما هي مضبوطة. لأنه فاللدغة إنه مثلا ما يقدر يقول حرف الراء أو حرف السين أو أيوة. هذه من الأشياء من الشائعة. الأشياء أو نطقه للكلام أيوة. مختلف. طيب بس أحيانا بتكون في سن صغير وبعدين تروح. أيوة. متى يعتبر إنه شيء تقلق عليه؟ أنا واحدة من حفيداتي كان عندها حرف السين، ففضل أبوها اللي هو طبعا عنده ضعف السمع واعين كلهم على الموضوع من يوم عمرها 2 وهو يقول لي وديها جيش. أقول له يا ابني صغيرة. أخذتها بعدين وعملنا استشارة، والأخصائية قالت له صغيرة لسه، هذا نمو. أيوه. لما غلقت 3 سنين رجع جاب لي هي، قال لي هي دحين عمرها 3 سنين ما راح منها، من فضلك دخليها. ودخلناها وما شاء الله في 2 شهر راح موضوع. دحين حرف السين ممتاز. فإحنا ما نحسب إنه اللدغة، أو كثير مننا ما نحسب إنه اللدغة أصلاً تعتبر مشكلة تخاطب، ولا نحسب إنه في لها حل سهل. 2 شهر. وكل ما الطفل صغير كل ما بسرعة. بس أنت ليش ما أخذتيها قبل ما يصير عمرها 2؟ قبل ما يصير عمرها 3؟ قبل 3 سنين طبيعي ويكون developmental، مرتبط بالنمو. أيوه. إيش المشاكل الصوتية؟ الصوتية voice برضو في الصغار. كيف حتبان؟ يعني برضو نفس الشيء. إحنا بنشوف في المركز أطفال بيجونا عمرهم 7 سنين عندهم بحة في صوتهم. بحة. أيوة. البحة هذه في مشكلة في الصوت. ففي شيء اسمه voice hygiene، نعمل له أولا للجلسات وبعدين صحة الصوتية. التأتأة كمان من الصغر. الحين صار في أمريكا برامج ندرب الأمهات في المركز عشان يساعدوا أطفالهم حتى يتغلبوا على مشاكل التأتأة من الصغر. وإحنا بنشوف في المركز شباب كتير يعني في سن رجال يكونوا عندهم مشاكل تأتأة، وبيأثر على حياتهم. يأثر في العمل، يحصلوا على العمل أو ما يحصلوا، في الدخول للجامعات، في حالتهم النفسية. يعني ممكن يأثر كثير على الإنسان، على العلاقات، الثقة بالنفس. اللدغة والتأتأة بالضبط. بس يعني يمكن مرة شيء عادي ما عمرنا ما بنفكر فيه كمشكلة ممكن تنحل. بنقول خلاص عادي هو بس كده بيتكلم. لا، ما فيش. أفضل كل ما الطفل صغير. فإذا كان طفلك لازم من أول إذا حسيت فيه إنه هو يمكن ما بيسمع طيب كده، بيزرعوا القوقعة ما شاء الله دحين في المملكة في المستشفيات الحكومية وغيره من السن 8 أشهر و9 أشهر. فكل ما بدري كل ما يكتسب اللغة بطريقة طبيعية مع الجلسات التأهيل. ففكرة سيب الموضوع يحل نفسه هذه
هذه أكبر مصيبة. عنده لدغة، خلينا نسيبه معليش عشان ما نحرجه ما نحسسه، سواء كطفل أو كبير. هو حاسس. إذا حتى لو ما بيقول هو عارف نفسه، وبيأثر على نفسيته. وليش تحكم عليه؟ أنت مسؤول عنه، أنت والده، أنت والدته. مفروض هذا الطفل يقدم أحسن اللي ما عنده، وأنت تساعده يوصل لهذا المرحلة، إنه يقدم the best of himself. ليش دحين في الخارج في الغرب يتكلموا طول الوقت على التدخل المبكر؟ لأنه كل ما الإنسان قدر يراعي المشكلة في أولها، المخ زي البلاستيك عند الطفل يتعلم بسرعة. كل ما كبر الشخص كل ما أصعب عليه إنه هو يبدل بطريقته ويتعلم شيء جديد. طب هل هذا كلام ينطبق برضو على الكبار؟ يعني كنت أديتي واحد من الأمثلة، قلتي لما أحد يمر بجلطة أو يفقد مثلا قدرة على الكلام. بالضبط. فهل المفروض الواحد يستنى ولا المفروض الواحد على طول؟ على طول، لأنه برضو المخ نفس الشيء. لما تصير جلطة في الدماغ، أول شيء طبعا في المستشفى يتأكدوا إنه الحمد لله مر الخطر وصار عنده ستيبل، البيشنت ستيبل وكده، وبعد كده على طول بعد الاستقراء الطبي يبتدي في العلاج. احنا بنشوف ما يستنى، نحن بنشوف إنه بيجونا ساعات 6 أشهر بعد ما صارت الجلطة الدماغية، خلاص المخ يكون دي ناحية التخاطب اتدمرت، نشفت. أول ما تصير الجلطة ولسه بياخدوا الأدوية وكده، ممكن سبحان الله الدماغ فيها بلاستيسيتي، ممكن نرجع ننتهز فرصة السبونتينيوس ريكفري، هذه اللي اسمها سبونتينيوس ريكفري. يعني نعمل إعادة التأهيل في أقرب فرصة ممكنة عشان يكون في الشفاء العفوي أو السريع. أيوه، هو there is something، في شيء اسمه spontaneous recovery، فأنت تجربي تسوي التأهيل على ظهر الموضوع هذا في الوقت المناسب. أيوه، عشان حيكتسب المهارات بطريقة أحسن وأسرع. بعدين هذه بعد 3 أشهر السبونتينيوس ريكفري هذه تنتهي. يا الله، يكون هو ده الوقت اللي احنا استنينا. أيوه، عبال ما دخلناه وشفنا له وسوينا. وكل ما مثلا في الأيرلي انترفنشن، التدخل المبكر، تقريبا يوميا لازم عشان بسرعة يكتسب المهارات. يمكن عشان كده قلتي إنه التوجه الجديد إنه يدربوا الأم أيوة. والأب بالضبط. والعائلة كلها إنه تكون عشان تصير 24 ساعة، إنه الكل بيساعد في عملية العلاج والشفاء. بالضبط. هذه مو بس لما يروح للأخصائي أو الأخصائية، إنه شيء مستمر حتى في البيت. حتى لاحظنا دحين مشكلة جديدة ما كنا نشوفها قبل 10 سنين 15 سنة. أطفال صغار بيجونا عمرهم 3 سنين 2.5 3 سنين 3 سنين ونص و4، ما عندهم مهارات لعب، ما عندهم مهارات تواصل، ما عندهم مهارات اجتماعية، تواصل اجتماعي. فاكتشفنا إنه هذا طبعا إحنا هنا شفناه، لكن الظاهر هذا دحين في العالم كله اللي عندهم الإلكترونيكس، الآيباد والتلفزيون والجوال، وصار يعملوا أبحاث على هذا الموضوع. والأبحاث دحين تشير إنه الطفل قبل 3 سنين ما لازم يقرب جنب تلفزيون، لا يتفرج على التلفزيون ولا يكون عنده آيباد ولا يتفرج على آيفون ولا شيء إلكتروني قبل 3 سنين. فإيش الأثر حق هذه الأشياء؟ فكيف بيجوكي؟ فهم الأهل يفتكروا صار هو شبه زي ما تقولي البيبي سيتر. أيوة حقه. طبعا. أوكي، فإذا الأم مشغولة في المطعم الآيباد أو الجوال، أيوة، يأكلوه يلهوه، فهم يفتكروا الأهالي إنه بيتفرج على برامج هتعلمه تعليمية. أوكي، فهو يمكن هيكتسب كلمة تانية، كلمة ثالثة، بس ما هو وظيفي. هذا ما هو تخاطب وظيفي. It's not functional speech. ما يشبه الحياة الحقيقية. لا، وما حيقدر يستخدمها هذه الكلمات بطريقة وظيفية. الطفل مو بس ما بيستفيد، ممكن لا قدر الله يصير عنده إعاقة أو وتأخر اللي يسبب له إعاقة. قريب قبل شهرين خالتي بتوريني في تطبيق حق زي حضانة أونلاين لعمر مرة صغير. أنا حسيت إنه طب ليش
هذا الطفل لازم يتفرج على شاشة بدل ما أحد يقول له الكلام، أو بدل ما يلعب بأشياء قدامه. فإذا هذه ظاهرة خطيرة جدا. يعني لو كان تلفزيون شغال في الصالة عادي، أو لو جلسوا تفرجوا مع أخوانهم نص ساعة عادي، بس فكرة هذا الجهاز قدام وشهم طول الوقت هي اللي خطرها مرة كبير. وما نعرف، بس أنا ما استوعبت إنه لهذه الدرجة. وما نعرف على مدى السنين إيش بده يصير مع الأطفال، حتى اللي عمرهم 6 سنين و10 سنين و11 سنة و12 سنة، اللي طول الوقت على الجوالات وبيتواصلوا بالجوالات. الإنسان البني آدم اجتماعي، لازم يكون عندنا تفاعل اجتماعي مع الآخرين 1,000,000%. فهذه الطريقة ما هم عارفين، على يعني ما صار في أبحاث لمدة السنين يشوفوا إيش الرد السلبي اللي حيكون في هدول الأشخاص لما يصيروا هم كبار في السن ويديروا العالم هذا كله اللي كيدو already مكركب. بس هذا مو بس يخص الأطفال، لا يعني مو بس الأطفال. دحين أنا في شيء صار معايا، إنه اتعرفت على واحدة على سوشيال ميديا وتكلمنا مع بعض مرة كتير يعني بالكتابة، وبعدين اتهيأ لي إنه إحنا أصحاب أو معارف من بس هذه العلاقة اللي على الكتابة. وبعد كام سنة قابلتها بالصدفة في مكان. المقابلة كانت مرة غريبة. لما نيجي نتكلم مع بعض أنا وهي كنا بنقول الجملة في نفس الوقت، كان في كده غرابة في الكلام، awkwardness، كان في عدم حميمية، كان في شيء كأنك أنت مألوفة بس غريبة، أعرفك بس ما أعرفك، ماني عارفة أتكلم معاكي. ولاحظت هذا الشيء يتكرر كمان مع كذا أحد تاني برضو عرفته أونلاين، غير الناس اللي أصلا أعرفهم وكمان أتكلم معاهم عن طريق الإنترنت. وبعدين استوعبت شيء لما كنت بقرأ كتاب ديجيتال مينيماليزم حق كاتب اسمه كال نوبورت، يقول إنه القدرات اللي عند الإنسان على التواصل يعني مرة واسعة ومرة كبيرة، إنك تقرأ نبرة صوت وتشوف عينه، تشوف الحركة حقته ووطى راسه ووطى كتفه، كل هذه الأشياء الصغيرة بتفوت وانت جالس بس بتكتب. فبيقول إنك انت لو حتقلل تواصلك من الوجه لوجه لبس كتابة اللي بيصير مثلا في وسائل التواصل الاجتماعي سوشيال ميديا، كأنه عندك فراري وبدل ما تسوقها بتسحبها بسيارة، بتسحبها بونيت حوالين المدينة. فرق مرة كبير بأنك انت تستعمل هذه القدرات أيوه. وبين انك انت تعطلها كلها وما عرفت تحط نفسك في خانة صغيرة. يتعلم في شيء اسمه emotional IQ، فهذا كمان الذكاء العاطفي. هذا الالكترونيكس هذه مرة واحدة تقتل أي شيء اسمه الذكاء العاطفي، يصير ما عندهم emotional IQ. لأنه أنا أفضل لطفلي إني ما يكون عندي لعبة في البيت، لعبة ما اشتريها من المحل، جيب الطنجرة وجيب الكوب والكاسة والصحن والشوكة والملعقة كبريت المكرونة العدس، نقعد نتكلم ونلعب ونشيل ونحط، لكن في تفاعل بيني وبين طفلي، في نبذات صوتي. طب لو أنت مشغولة إيش ممكن يسوي الطفل؟ أنت مشغولة بس في الغرفة، أرمي له الأشياء، مو شرط إنك أنت طول الوقت تقعدي تسلي، خليه هو يعرف يسلي نفسه. أوكي. فيها أشياء طيب كمان إيجابية، صح. إنه هو كيف يشغل نفسه، ما يحتاج إنه إنسان يفضل يسليه 24 ساعة طول الوقت، يصير هو عنده إبداع. كيف أنا أحط هذا هنا وأشيل هذا، حطيت المكرونة تحت القدر، قلبت الكوب هو الباخرة ولا السيارة، ويسوي أصوات فيها. الخيال كمان. طبعا الخيال هو الإبداع، واللعب هذا precursor للغة، هو الشيء الأساسي قبل ما اللغة تيجي. الطفل يلعب قبل ما يعرف يتكلم. عجيب. سبحان الله، كله مربوط في الدماغ بطريقة يعني سبحان الله، يعني طريقة علمية. أنا ما بقول ده الكلام عشان أغلط أحد، أنا من الناس اللي فجأة ألاقي نفسي مسكت جوالي في المطعم وبدأت أكتب أو بدأت أرسل رسالة. فلما استوعبت قديش ولدي صار يقول لي شوفيني في عيني، كان يقول لي شوفيني في عيني، فجأة انتبهت إنه لا، الموضوع جدي. استوعبت إنه يعني السهل إنه نفضل في هذه الدوامة،
ما كنت مستوعبة هذه التبعات للظاهرة، بس نفضل في هذه الدوامة. الصعب هو إنه إحنا نشيل التليفون وما يكون حتى في مجال نظرنا ونجلس مع بعض. الصعب إنه نفتح حوار، إنه نتكلم بصراحة. يعني يمكن لجيلكم كان أسهل هذا الشيء. يعني الدنيا عشان هذا الإلكترونيكس والتواصل اللي سهل على كل واحد، لازم يكون في علاقة جامدة بين الأهل وأطفالهم. لازم يكون الحوار مفتوح. أقل ما فيها وقت الطعام. يعني لما الأهل يرجعوا من العمل، الأطفال غلقوا واجباتهم، هذه يعني لما يقعدوا على الطعام، هذا الوقت وقت العيلة. أتكلموا مع أطفالكم، أسمعوا لهم، شوفوا إيش بيشوفوا، إيش بيفكروا، إيش أصحابهم بيقولوا، حتى يكون إصبعكم على النبض، تقدروا تتفادوا المشاكل قبل ما تصير. بس إذا ما في هذا الحوار، كل واحد على جواله وكل واحد جبل، على كأنه الجوال عامل جبل، بكرة خلاص ممكن يكون تو ليت الموضوع. فجأة تسمعي ولدك لا قدر الله 16 سنة يا دخل في مجموعة ما، وتقولي بس كيف هذا ما انتبهت، بس ما شفت. طب انت ما كنت فيه، انت موجودة صحيح في البيت، لكن ما انت موجودة، ما انت حاضرة، ما انت. وكمان المثل الأعلى، فالأولاد شايفين أهلهم بالزبط طول الوقت على التليفون، فهم لا يكونوا حاضرين أو ما يعرفوا إيش يعني حضور، وممكن يفتكروا إنه أنتم مهتمين فيهم برضو. يعني هي مشغولة في ما بنتكلم، ما بنسمع، ما حد بيسمع لنا. يعني عايشين إحنا زمن اختلف في الوضع، يعني مو زي زمني أنا لما كنت أنا صغيرة، ولا حتى لما أنت كنت صغيرة. يعني زمن أطفال أيوة. يعني أنا يعني أشوف أحفادي صراحة أخاف عليهم. أقول يا ربي الله يحميهم ويحفظهم، مستقبل غريب بالنسبة لك. بالنسبة لهم ممكن يكون مختلف. يعني أحس دائما إنه في جانبين، في جانب يقلق وفي جانب مشرق. يعني لأنه زي ما إحنا قلنا إنه مجالات الوعي دحين مرة كبيرة. صح. إنك تلاقي المعلومة سهل، إنك تلاقي أحد مختص أسهل بكثير. ففي مجال بس الواحد إيش يبغى له نية إنه هو كيف يبغى يعيش، أو يعيش يومه حسب القيم حقته. تعرفي أنت قلتي وعي، بلاش ناخذ الكلمة هذه بس وعي في كلمة وعي أزن الوعي. لازم نحن نكون واعيين. حلو. as being aware طول الوقت، يعني نكون حاضرين. to be present in the moment. واعيين. مسك الجوال مو بس ما نلاحظ انه ماسك الجوال. اوكي ماسك الجوال لانه هذا الوقت انا سامحت له يمسك هذا الجوال. طيب ايش يصير لو طنشنا هذه الاشياء وكبر الولد عنده لدغه ولا عنده تأتأة ولا ما يعرف يتكلم او عنده مشكله سمع وطنشنا وعدى الموضوع، ايش يصير؟ ايش الاثر؟ يعني ممكن احد بيسمع ده الكلام دحين يقول مره بتبالغوا، يعني عادي لو احد عنده لدغه او عادي لو احد. مو عادي، لانه انت ما تعرفي كيف ممكن. اولا ضعف السمع ما يحتاج، معروف انه لو طفلك عنده ولو ضعف سمع بسيط وما لبس سماعه، هو في الحصه نص الحصه اذا مو اكثر من نصها فاتت. فالمعلومه في التعلم الا ما فجاه ما تلاقي انه الطفل هذا صار عنده مشكله تعليم، لانه ممكن كمان السمع يكون سببه زكام جاله وسدله شيء مؤقت. فاذا اخذ علاج سبحان الله خلاص ان شاء الله يروح هذا. فحتى لو مسدود ورا الطبله من الزكام اكنه في دوامه ما يسمع، اكنه تحت المويه ما يسمع الحروف مظبوط وما يسمع الاستاذ وما يسمع الدرس وما يسمع الابله. فشيك السمع. انا جاني واحد شاب اكتشفت اتعرفت عليه ما شاء الله، هو دكتور في الجامعه، هو يتأتئ ووالده يتأتئ وعمته يتأتئ وفي شويه من اقربائه يتأتئوا، وما كان احد يفتح هذه السيره وهو ما يعرف انه هو يعني انه هذه مشكله. فدخل على الانترنت وصار يدور، ما هو عارف يدور كيف انه انا ايش بي، يعني ايش هذا الشيء، يعني صار يأثر عليه. فقال اخذ جلسات والحمد لله تحسن وعرف انه في علاج. فقال
إن شاء الله لما أخلص دراسة الدكتوراه وأرجع المملكة لازم أسوي شيء عشان ما يكون في شباب زي أنا ما يعرفوا إنه في علاج لهذا الشيء. وأسس معانا طلب مننا نأسس معاه الجمعية، أول جمعية السعودية للتأتأة. فنحن دحين ما شاء الله الحكومة وزارة العمل والتنمية الاجتماعية البشرية فتحوا مجال دحين إنه الواحد ممكن يعني يأسس جمعية خيرية. فهي حتكون جمعية طبعا virtual على أساس إنه أونلاين يطلعوا عندهم resources، يقدروا يقرأوا، يقدروا يعرفوا، يقدروا يطلعوا على sources تانية يشوفوا إيش التأتأة في الموارد، وبعدين نسوي support groups واجتماع مجموعات دعم، وعي. أيوة. فين يحصل في منطقته، في المملكة مثلا، في أي بلد، في أي مدينة، فين في مراكز، فين يقدر يحصل أخصائيين يعالجوا هذا الشيء. يعني ممكن تتحرر منه. أيوه مو لازم تعيش كل حياتك بهذه الصعوبة. طب لو في أحد دوب استوعب إنه عنده دي المشكلة، سواء هو أو عند أحد من أفراد أسرته، إيش أول خطوة يسويها؟ حتى لو شاكك، حتى لو ما يفتكر إنه عنده المشكلة، بس شاكك ولا يبغى يطمن، أو يطلع على الإنترنت دحين عن طريق جوجل ما شاء الله الواحد يحط مركز تخاطب، مشكلة سبيتش، تخاطب لغة كلام، ويبحث في مدينته فين في مركز، فين في مستشفى، فين في أخصائيين. وما شاء الله يعني الخير واجد. وإذا مو في مدينتك معليش روح شوف، لأنه في شيء دحين اسمه تيلي براكتس، ممكن الناس تسوي من مدينتهم في مدينة تانية ياخذوا العلاج. أيوه. حتى في أمريكا دحين طبعا مو كل بلد كبيرة، أيوه. مو كل مدينة فيها مو كل مدينة فيها مركز ولا فيها مستشفى ولا فيها خدمات. فدحين وسبحان الله حتى نحن في المملكة عندنا دحين وزارة الصحة مسهلة هذا الشيء. ممكن الإنسان يسوي تيلي براكتس، يعني عبر السكايب، عبر الفيس تايم، في طبعا برامج ابليكيشنز الواحد بيستخدمها. حلو. عن بعد. تقدر عن بعد. تمام. أبغاك تفتكري نفسك في أول مرة عرفتي التشخيص حق الشيء اللي بيعدوا بيه أولادك، أو المشكلة اللي عند أولادك، والإحساس حق يمكن اللخبطة والتوتر أو المفاجأة اللي حسيتيه وقتها. لو كنتي أنت جيتيها من المستقبل وبس تبغي توشوشي لها كلمة في إذن سلطانة هداك اليوم، إيش حتقولي لها؟ حقول لها ربنا فيه وراح يوقف معاكي، وسوي اللي تقدري عليه. do the best that you can. وربنا لطيف ورحيم، وهو حيوقف معايا في المشوار هذا كله. وبالفعل الحمد لله وقف طريقة ما كنت أتصورها. الحمد لله على كل حال. شكرا ليكي، شكرا إنك كنتي معايا في هذا اللقاء، شكرا إنه للشغل اللي بتقدميه وللوعي اللي اليوم حطيتيه للناس. يعني أنا فخورة اليوم وبعد لقائي بك، وحسيت سبحان الله رغم أنك أنت قد بنتي، لكن سبحان الله يعني الماتيوريتي والتفكير والاهتمام والمسؤولية بالمجتمع، وبدورك أنت وزوجك ما شاء الله في الدور اللي تبغوا تلعبوه في المجتمع لتنمية مجتمعنا ومساعدة آخرين، شيء مرة مرة يسعدني، وأقول الحمد لله الدنيا بخير. مرة شكرا ليكي، نورتونا، وإن شاء الله تكون هذه الحلقة لمست شيء في قلبكم، وإذا تعرف أحد ذا الكلام ممكن يعني له شيء، ارسلوا دي الحلقة، ونشوفكم بألف ألف خير.